كده شغل عبط. انت بتعمل ده كده عبيط. جربنا نشوف تفاعل الناس مع بياع بيبيع سيديهات فيها مواد غير مناسبة. يا ترى هيكون رد فعل الناس ايه عليه؟ ده ايه؟ سيديهات كده شويه حاجات زي ال 18 حلوه. انت شكلك محترم، يعني ايه اللي انت بتبيعه؟ ما ده السؤال، يعني السؤال الحاجات دي ماشي السؤال دلوقتي. ايه؟ انت عبيط ولا هبل ولا ايه النظام؟ ده كده شغل عبط. انت بتعمل ده كده عبيط. سيدات ايه طيب؟ افلام يعني وكده. افلام؟ اه شرط حاله دينيه كده. مره ثانيه ان شاء الله. تعرف الحالات الدينيه قران احاديث هتاخد ثواب اكتر. هي حاجات يعني، بس هو ده السوق اللي ماشي دلوقتي. والله هتلاقي برضه رزقك، يعني خليها على الله. انت صدقني والله، يعني ساعات الواحد بيتخيل ان هو ده اللي شغال، هو ده اللي هيكسب منه. تلاقي الباب ده مقفول. يعني يحسن ظن بربنا سبحانه وتعالى ويسحب حاجه ثانيه حلال، تلاقي ربنا فتحها له من اوسع الابواب. صدقني والله.